بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وهنكمل كلامنا في البحث الخاص بتاع أبو عمار الأثري ربنا يحفظه ويبارك فيه. البحث بعنوان البروتستانت تحرف الكتاب المقدس، ومرة أخرى هنتكلم عن نص خلافي ما بين البروتستانت في ناحية والمرة دي الأرثوذكس والكاثوليك في الناحية التانية. نص مشهور جدا بيتكلم عن مريم عليها السلام. الأرثوذكس والكاثوليك بيقولوا إن البروتستانت حرفوا هذا النص لإضعاف عقائد الأرثوذكس والكاثوليك في مريم عليها السلام. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، أو لو انت مهتم بالقضايا الفكرية المعاصرة ومواضيع الإيمان والإلحاد، أو لو انت مهتم بالإسلام بشكل عام، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. نقرأ مع بعض تحريف بروتستانتي للتقليل من شأن العذراء مريم برضو ناقص لام. جاء في إنجيل لوقا 1:28: فدخل إليها الملاك وقال: سلام لك أيتها المنعم عليها، الرب معك، مباركة أنت في النساء. هكذا جاء النص في ترجمة الفان دايك العربية. فماذا عن الترجمات الأخرى؟ طبعا الجزء اللي عليه خلاف هو أيتها المنعم عليها، وتقريبا كانت في إضافة لاحقة في المخطوطات اللي هي عبارة مباركة أنت في النساء، دي إضافة لاحقة. فهنا نظرة في الترجمات العربية الأخرى. انقسمت الترجمات العربية حول تحية الملاك لمريم العذراء. الفان دايك ترجمة بروتستانتية، الحياة ترجمة بروتستانتية، الأخبار السارة ترجمة بروتستانتية، العربية المشتركة مشتركة ما بينهم. ترجمة ما بين السطور، هو غالبا الأخ هنا ما بيجيبش الترجمة اللي هي اللي ما بين السطور فعلا، بيجيب الترجمة اللي على الهامش، والترجمة اللي على الهامش هي الترجمة العربية المشتركة زي ما هم كاتبين في المقدمة. فبالتالي هو هنا غالبا غلطان. يعني ترجمة الكاثوليك عم كذا بتقول أيتها المنعم عليها، فيبقى بالتالي ترجمة الكاثوليك مش متأكد بالظبط هي تابعة لإيه. غالب ظني برضو إن هي ترجمة أرثوذكسية، وجدت بعض التعليقات بتقول إنها ترجمة كاثوليكية، ما علينا. في المقابل الترجمة اليسوعية والترجمة الكاثوليكية والترجمة البوليسية، دول 3 ترجمات كاثوليكية. ترجمة حبيب جرجس عربي قبطي المفروض ترجمة أرثوذكسية. ترجمة البابا كيرلس السادس أرثوذكسية. طبعة روجر واتس بروتستانتية. ترجمة ابن العسال المفروض أرثوذكس. وبين السطور عربي السورياني ترجمة كاثوليكية. في حاجة بسيطة عايز أعلق عليها، إن المفروض الترجمة يوناني عربي بين السطور تقربنا أكتر للنص اليوناني، فبالتالي المفروض ما يبقاش في نفوذ لطائفة معينة على ترجمة المفروض بتعبر عن لغة أصلية. لكن انت ما تقدرش يعني تكون محايد بنسبة 100%، ان انت تكون كاثوليكي بتترجم النص اليوناني وعامل نسخة يوناني عربي بين السطور وتبقى محايد بنسبة 100%. فهي بس للإشارة، يعني ان الترجمة يوناني عربي بين السطور اللي عملها كاثوليك، والسورياني عربي بين السطور اللي عملها كاثوليك. لكن المفروض ان ده بيعبر عن النص اليوناني وده بيعبر عن النص السورياني. لكن احنا فيما بعد في هذا الفيديو ان شاء الله هنشوف النص اليوناني بيقول ايه بشكل ادق، وممكن نبص على النص السورياني بشكل ادق. لكن بشكل عام هناخد هنا ان الترجمة السورياني عربي بين السطور بتقول ايتها الممتلئة نعمة. يبقى خلاصة المشكلة ان الترجمات منقسمة لترجمتين. الملاك قال لمريم العذراء أيتها المنعم عليها، ولا أيتها الممتلئة نعمة. في بعض الناس مش بيبقوا فاهمين ايه الفرق يعني ما بين المنعم عليها والممتلئة نعمة. الموضوع فيه نعمة وخلاص، الاتنين شبه بعض مفيش فرق. في الحقيقة الموضوع مش كده خالص. تعالوا نشوف الأخ كاتب ايه في توضيح المشكلة. ماذا قال ملاك الرب للسيدة مريم؟ هذه التحية المختلف عليها بين البروتستانت من ناحية والكاثوليك والأرثوذكس من ناحية، وتحديدا اللفظة المختلف عليها المنعم عليها أم الممتلئة نعمة. طب ايه الفرق ما بين المنعم عليها والممتلئة نعمة؟ قال لك الفرق ما بين العبارتين:
دعني أوضح لك عزيزي القارئ الفرق بين العبارتين حتى تستوعب القضية جيدا. طبعا المفروض الفرق ما بين العبارتين احنا مش بنخمنه من دماغنا، احنا بنلاقي ان الأرثوذكس والكاثوليك بيدافعوا عن عبارة الممتلئة نعمة، والبروتستانت بيدافعوا عن عبارة المنعم عليها. وبعدين بنلاقي ان الأرثوذكس والكاثوليك بيعترضوا على ترجمة البروتستانت اللي هي المنعم عليها، وهم بقى الأرثوذكس والكاثوليك هم اللي بيوضحوا الفرق ما بين الممتلئة نعمة والمنعم عليها. العبارة الأولى أيتها المنعم عليها تعني أن مريم عليها السلام مثلها مثل أي إنسان أو أي مخلوق أنعم الله عليها ببعض نعمه، وهكذا تقول البروتستانت. العبارة الثانية الممتلئة نعمة تعني أن مريم عليها السلام مملوءة نعمة بالرب، أو هي مصدر النعمة للآخرين ومشاركة في عملية الفداء، هكذا يقول أو تقول الكاثوليك ومن وافقهم من الأرثوذكس، والمفروض أن كل الأرثوذكس بيوافقوا الكاثوليك في النقطة دي. وبما أن الكاثوليك ترفع من شأن العذراء حتى كادت أن تؤلهها والأرثوذكس كذلك، الأرثوذكس والكاثوليك اعتبروا ما فعلته البروتستانت تحريفا في نص الإنجيل ومخالفة للعقائد الكاثوليكية والأرثوذكسية. ممكن نقول باختصار فيما يخص مريم عليه السلام وعبادة مريم، احنا عملنا حلقتين عن مريم عليها السلام ضمن سلسلة مدخل إلى دراسة المسيحية، سأضع الروابط في الوصف تحت يعني. لكن بشكل عام بنقول ان الأرثوذكس قريبين جدا من نفس عقيدة الكاثوليك فيما يخص مريم عليه السلام، لكن للإنصاف الكاثوليك ممكن يكونوا بيغالوا أكثر قليلا في مريم عليه السلام، رغم ان ده مش منطقي بالنسبة لي، لأن المفروض الأرثوذكس هم اللي كان ليهم موقف كيرلس الإسكندري، والكاثوليك هم اللي كان ليهم موقف أقرب لنسطور، ونسطور كان بيعترض على لقب والدة الإله لمريم عليها السلام، لكن واضح ان اللقب ده دلوقتي بقى متفق عليه ما بين الأرثوذكس والكاثوليك، والكاثوليك غالوا أكتر في مريم. الله أعلم ليه، هل كانوا بيجتهدوا في ان هم يقولوا ان احنا مش أتباع نسطور، احنا زي الأرثوذكس بنقول ان مريم هي والدة الإله، الله أعلم. الخلاصة ان البروتستانت بيقولوا ان مريم الملاك قال لها ايتها المنعم عليها، ومنعم عليها يعني عليها نعمة من ربنا زيها زي اي حد. الأرثوذكس والكاثوليك بيقولوا ان الملاك قال لها ايتها الممتلئة نعمة، وواضح انها ممتلئة نعمة بسبب انها يا اما هي كانت كده اصلا قبل ما تحمل بالمسيح، لأن المفروض هذه العبارة بشارة الملاك لمريم أنها ستحمل بالمسيح وستلد، يبقى هي ممتلئة نعمة حتى من قبل أن تحمل بالمسيح. ده بيخلي الأرثوذكس والكاثوليك يغالوا شوية حلوين في مريم عليه السلام، وفكرة أنها مشاركة في الفداء وأن هي ممتلئة نعمة وتفيض بالنعمة على باقي المخلوقات، النقطة دي مهمة قوي بالنسبة لهم. البروتستانت بيقولوا لا، مريم زيها زي أي مخلوق. هنا كاتب ملاحظات على الترجمات، ويلاحظ هنا أن ترجمات الكنيسة البروتستانتية هي التي تترجم قول الملاك أيتها المنعم عليها، وترجمات الكنيسة الكاثوليكية والأرثوذكسية المفروض تترجم إلى أيتها الممتلئة نعمة. الأرثوذكس ليس لهم ترجمة، رغم ان هو لسه جايب ترجمات أرثوذكسية مفيش مشكلة، لكن هو المقصد ان الكنيسة القبطية الأرثوذكسية على الأقل لا تتبنى ترجمة بشكل رسمي، رغم ان احنا عندنا ترجمة البابا كيرلس السادس للأناجيل الأربعة، ودي المفروض ترجمة أرثوذكسية، لكن هم مش بيستخدموها دلوقتي. واضح ان هم بذلوا فيها مجهود وعملوها وبعدين ركنوها على جنب وما بقوش بيستخدموها، ورجعوا يستخدموا ترجمة الفان دايك. وبعدين ترجمة الفان دايك ترجمة بروتستانتية، في هذا النص بتقول أيتها المنعم عليها مش الممتلئة نعمة. فوجدنا ان الكنيسة القبطية الأرثوذكسية عملت حاجة اسمها او احنا بنسميها الترجمة البورسعيدية، والترجمة البورسعيدية ما هي الا مشروع لتعديل بعض النصوص في ترجمة الفان دايك علشان توافق اعتقاد الأرثوذكس مش تكون موافقة لاعتقاد البروتستانت. والمفروض ان الاخ معاذ عليان عنده فيديو بيتكلم فيه عن هذه الترجمة اللي احنا مسمينها الترجمة البورسعيدية، لانها من اصدار مطرانية بورسعيد، وسأضع لينك الفيديو بتاعه تحت في الوصف. لكن الحاجة اللي انا عايز اسلط عليها الضوء هي ان في موقف واضح جدا عند البروتستانت والكاثوليك والأرثوذكس تجاه هذا النص. كل الأرثوذكس والكاثوليك المفروض متفقين ان النص يقول الممتلئة نعمة، وكل البروتستانت المفروض متفقين ان هذا النص يقول منعم عليها.
قبل ما نستعرض آراء العلماء في الموضوع البروتستانت في ناحية والأرثوذكس والكاثوليك من ناحية، عايزين نستعرض بعض المراجع اللي بتقربنا أكتر للنص اليوناني علشان خاطر نفهم الدنيا فيها إيه. طبعا كالعادة أول حاجة هنبص عليها هي ترجمة العهد الجديد، ترجمة بين السطور يوناني عربي، الجامعة الأنطونية اللي شارك فيها بولس الفغالي وغيره. المفروض نفتح نص لوقا 1:28. ادي النص في ترجمة بين السطور يوناني عربي بيقول: وإذ دخل إليها قال سلام أيتها المنعم عليها الرب معك. فهنا زي ما قال الأخ إن الترجمة يوناني عربي بين السطور بتتفق مع البروتستانت وبتقول أيتها المنعم عليها، يا من أنعم الله عليها. دي الترجمة العربية المشتركة، وده المفروض هم قايلين إن الكلمة اليونانية الطويلة دي معناها المنعم عليها بصيغة المنادى. المفروض الكلمة اليونانية دي بتتنطق كخاريتوميني، كخاريتوميني. ندور كده نحفظ شكل الكلمة اليونانية دي ونفتح الإيسورد ونشوف الدنيا فيها إيه. آدي نص لوقا 1:28، والمفروض الكلمة اليونانية أهي كخاريتوميني. الكلمة دي بقى معناها إيه؟ نفتح نسخة فيها أرقام سترونج، بس حابب في الأول أفتح نسخة بتبين الاختلافات ما بين المخطوطات والمصادر النصية المختلفة. هنلاقي إن في هنا عبارة الملاك هو أنجلوس مضافة عليها خلاف، وبعدين في هنا عبارة تانية اللي هو مباركة أنت في النساء TSB. المفروض ده نص مستلم بتاع ستيفانوس، وده نص مستلم بتاع سكريفنر، وده النص البيزنطي. فده معناه باختصار ان النص السكندري ان اقدم المخطوطات ما فيهاش اضافة ان الملاك قال لها وفي الاخر مباركة انت في النساء، لكن دي اضافة موجودة في مخطوطات النص البيزنطي، وهي مخطوطات متأخرة يونانية، ودخلت من النص البيزنطي للنص المستلم. زي ما احنا عارفين النص المستلم اللي عمله إيرازموس، وعملنا حلقة عن النص المستلم واللي عمله إيرازموس ضمن سلسلة مدخل إلى دراسة الكتاب المقدس. المهم ان الكلمة اللي عليها الخلاف في الترجمة ما عليهاش خلاف في المخطوطات، فهي مشكلة ترجمية مش مشكلة ان النص اليوناني في بعض المخطوطات بتقول كلمة والنص التاني او مصادر تانية بتقول كلمة تانية. نفتح مع بعض نسخة فيها ارقام سترونج، فادي الكلمة اليونانية بتاعتنا وده الرقم سترونج بتاعها. لو حطينا الماوس هنلاقي ان الكلمة اليونانية من اصل الكلمة اليونانية خاريتو او اللي هو to grace، يعني الانعام، that is endue with special honor. طب الكلمة دي بقى تحديدا بالصياغة دي زي ما هي كتحليل لغوي معناها ايه؟ الناس اللي عايزة بقى حاجات متخصصة وعميقة هنفتح مع بعض برنامج الليبرونكس. برنامج الليبرونكس قديم، هو حاجة عاملة زي المكتبة الشاملة المسيحية كده الموافقة للمطبوع. عملوا منها برنامج جديد اللي هو اسمه لوجوس. المفروض ان في احد الاخوة مديني ترخيص للوجوس، لكن انا مش مسطبه دلوقتي. نكتفي باللي موجود في ليبرونكس، نبص على كام مرجع كده بيحللوا النصوص من اللغات الاصلية. اول مرجع هنقرأ منه A Grammatical Analysis of the Greek New Testament، تحليل جرامر، نحو، اعراب، حاجة كده يعني. نكتب هنا لوقا 1:28. هنا كاتب ايه بقى؟ خاريتوميني. كاتب هنا ايه بقى؟ ده perfect tense تام، participle passive feminine، وده الاصل بتاعها. وبعدين confer grace endue with grace، انه ماشية في اتجاه منعم عليها. مرجع تاني مهم هنقرأ منه The Greek Testament an Exegetical and Critical Commentary، مرجع مهم جدا برضو بيعالج النصوص من ناحية النص اليوناني. هنكتب فوق لوقا 1:28، بيتكلم عن الكلمة اللي حواليها الجدل، وبعدين في الآخر بيقول إن الحالة اللي فيها الكلمة اليونانية must rule it to mean، يعني لازم يخليها تعني the passing on of the action. يعني إيه the passing on of the action؟ يعني الفعل اللي بيتم تمريره إليها، اللي هو معنى منعم عليها، ان الانعام بيمر من هنا لهنا. implied in the radical كذا كذا، اللي هو ايه؟ conferring of grace or favor upon، منعم عليها.
مرجع تاني في غاية الأهمية هنقرأ منه لإنجيل لوقا A Translator's Handbook on the Gospel of Luke by كذا. المفروض دي بتاعت اليونايتد بايبل سوسايتي، اللي هو الهاند بوك بتاعت اليونايتد بايبل سوسايتيز للمترجمين. يعني ده مرجع من الآخر، أي حد عايز يترجم نصوص الكتاب المقدس لازم تكون عنده. اتحاد جمعيات الكتاب المقدس عاملة كتاب إرشادي لما تيجي تترجم إزاي. هنجيب هنا لوقا 1:28. ادي الكلمة اليونانية اللي احنا عايزينها perfect participle of كذا to bestow favor upon، منعم عليها. The precise meaning of the verb here is explained by the angel كذا. You have found favor with God. ربنا أنعم عليك بأنه هيخليك تخلفي المسيح. يبقى في النهاية مرة أخرى واضح جدا أن الكلمة اليونانية في صالح البروتستانت مش في صالح الكاثوليك، وده أمر عجيب جدا. كل مرة الكاثوليك والأرثوذكس يتفقوا على شيء وبعدين يقولوا البروتستانت مجرمين، البروتستانت عايزين يترجموا النص بطريقة تضعف من عقائدنا. يطلع في الآخر مين اللي فاهم في الكتاب المقدس أفضل؟ البروتستانت. وده واضح من خلال ان لما كاثوليك اكاديميين راجعوا النص اليوناني وعملوا الترجمة اليوناني عربي ما بين السطور، اتفقوا مع مين؟ مع البروتستانت، رغم ان هم كاثوليك. نشوف بقى رأي البروتستانت والاقتباسات اللي جابها الأخ. يرى البروتستانت السيدة مريم مثل باقي البشر، إلا أن الرب أنعم عليها ببعض النعم مثل ولادتها لابنه. يقول المفسر ويليام ماكدونالد خاطب الملاك مريم بوصفها المنعم عليها، إذ أن الرب شملها بامتياز زيارته لها. وها هنا ملاحظتان يجدر الأخذ بهما. لم يصلي الملاك لمريم ولا عبدها، بل حياها فقط، ولم يقل لها إنها ممتلئة نعمة، بل قال إن الله أنعم عليها أو قال أحسن إليها. ولاحظ إن في نقطة مهمة البروتستانت بيستدلوا بيها وقريناها برضو في المراجع اللي احنا لسه عرضينها، إن السياق بيوضح إن لا أنت ربنا أنعم عليك، وهم مع ذلك يعيبون على الكاثوليك سوء الفهم للعبارة الأصلية حتى ترجموها بالممتلئة نعمة. البروتستانت بيعيبوا على الكاثوليك. يقول القس ليون موريس، بس حابب أشير إلى إن المرجع اللي فات بتاع ويليام ماكدونالد ده تفسير الكتاب المقدس للمؤمن، وبعدين هنقرأ لواحد تاني اسمه ليون موريس. ليون موريس ده التفسير الحديث العهد الجديد إنجيل لوقا. بيقول: وبالطبع كان سوء الفهم وراء ترجمة هذه العبارة السلام لك يا مريم أيتها الممتلئة نعمة، وأن يفهم من هذا أن مريم ستكون مصدر نعمة للآخرين. هو عاوز يقول لك إيه بقى؟ انقلب السحر على الساحر. البروتستانت هم اللي بيتهموا الكاثوليك والأرثوذكس بالتحريف علشان يرفعوا من شأن مريم عليه السلام. أقوال بعض علماء الكاثوليك والأرثوذكس في هذا النص وبيان تحريف البروتستانت. اعتبر الكاثوليك والأرثوذكس ما فعله البروتستانت تحريف وتقليل من شأن السيدة مريم العذراء والحط من مكانتها. خلي بالك هي العكس، يعني البروتستانت بيقولوا لا انتوا اللي حرفتم عشان ترفعوا من شأنها، الأرثوذكس والكاثوليك بيقولوا لا انتوا اللي حرفتوا علشان تحطوا من مكانتها، مع اتهامهم بالتحريف المتعمد والمباشر في نص الإنجيل. ولكن حاول البعض التخفيف من حدة الصدمة، مثل البابا شنودة، حيث يقول البابا شنودة قال الكلام ده في كتابه اللاهوت المقارن: ولا يوافقون على عبارة الممتلئة نعمة في لوقا 1:28، بل يترجموها المنعم عليها، وينكرون صعود جسد العذراء إلى السماء. دي بقى اختلافات تانية ما بينهم وبين بعض، لكن احنا يهمنا الاختلافات اللي حواليها أو اللي مبني على نص كتابي معين هم بيتهموا بعض فيها في التحريف. ودي صورة الوثيقة من كتاب اللاهوت المقارن بتاع البابا شنودة. ويرى ذلك تحقيرا من شأن العذراء مريم وعدم إكرامها، فيقول: ومن مظاهر عدم إكرامهم لها أنهم بدلا من تلقيبها بالممتلئة نعمة كما بشرها الملاك يغيرون الترجمة، يغيرون مش تحريف، إلى المنعم عليها. ودي صورة الوثيقة من كتاب برضو اللاهوت المقارن. وبعدين بيقول: ترجمة الفان دايك غير دقيقة وخاطئة. هكذا يقول علماء الأرثوذكس. جاء في الموسوعة الكنسية التالي: أعطى الملاك السلام للعذراء وهو هبة الله التي ينفرد بها أولاده عن باقي العالم، ليس سلام قال إلهي للأشرار. ما علينا. ووصفها بأنها ممتلئة نعمة كما في النص القبطي واليوناني. احنا رجعنا النص اليوناني لقينا انه بيقول منعم عليها مش ممتلئة نعمة، والمفروض ان اهم حاجة هو النص اليوناني. تعالوا نشوف مع بعض مرجع من اصدار دار الكتاب المقدس العهد الجديد قبطي عربي.
نفتح مع بعض إنجيل لوقا ونشوف العدد رقم 28. هنا طبعا النص بيقول: فلما دخل إليها الملاك قال السلام لك يا ممتلئ نعمة، الرب معك، مباركة أنت في النساء. أنا للأسف ما بعرفش قبطي، فمش هقدر أفصل في الموضوع وأعرف هل الترجمة دي دقيقة ولا لا، لكن من خبرة سابقة الترجمة دي فيها مشاكل. نشوف مع بعض مرجع تاني، ينابيع سوريانية العهد الجديد، سورياني عربي. نشوف مع بعض إنجيل لوقا، وهنا العدد رقم 28: ودخل إليها الملاك وقال لها سلام يا ممتلئ نعمة. وهنا برضو فدخل لديها الملاك وقال لها سلام لك يا ممتلئ نعمة. فهنا حسب الظاهر، أنا برضو معرفش سورياني، معرفش أفصل في الموضوع، لكن في النهاية أنا بأكد على إن المفروض النص اليوناني هو الفيصل في الموضوع. واضح جدا ان النص اليوناني بيقول منعم عليها، حتى لو النص القبطي اللي هو مفروض ترجمة عن اليوناني بيقول ممتلئ نعمة. النص القبطي بيقول ممتلئ نعمة، فرض جدل ان ده صحيح، والنص السورياني ايضا بيقول ممتلئ نعمة. انا لاحظت حاجة وانا بدور في بعض المراجع المتعلقة بهذا النص، ان الفولجاتا بتقول بالفعل ممتلئ نعمة، وواضح ان هو ده السبب ان الارثوذكس والكاثوليك متمسكين بفكرة ممتلئ نعمة. ان الكنيسة القبطية الارثوذكسية النص واضح ان القبطي بيقول ممتلئ نعمة، وبعدين الكاثوليك عندهم ترجمة الفولجاتا اللاتينية اللي هي المفروض الترجمة الرسمية بتاعتهم، هي كمان بتقول ممتلئ نعمة، يبقى النص بيقول ممتلئ نعمة. طب هما بيتجاهلوا النص اليوناني، يبقى هنا في اختلاف ما بين النص اليوناني اللي مفروض يكون الأصل والترجمات التانية. وطب والمفروض وقتها ناخد بإيه؟ نرجع للبحث. بيقول كما في النص القبطي واليوناني، ده اقتباس من الموسوعة الكنسية. قلنا ان النص اليوناني بيقول منعم عليها، لكن ظاهر ما شفنا النص القبطي بيقول ممتلئ نعمة، والنص السورياني بيقول ممتلئ نعمة، ونص الفولجاتا اللاتيني بيقول ممتلئ نعمة. لكن المفروض ان اليوناني هو اصل كل الترجمات دي. بس برضو امر غريب ان كل الترجمات تتفق على ترجمة معينة، يعني اليوناني بيقول منعم عليها وباقي الترجمات كلها تقول ممتلئ نعمة. فهنا بيقول لك والتي ترجمت خطأ في الطبعة البيروتية الى المنعم عليها، ودي صورة الوثيقة. هنا الأخ جايب اقتباسات كثيرة في الموضوع، خلينا نقراهم بسرعة. الأنبا غريغوريوس أسقف البحث العلمي في الكنيسة الأرثوذكسية بيقول: ماذا قال الملاك؟ سلام لك أيتها الممتلئة نعمة. وهذا التعبير معناه أن هذا الاختيار أنها فتاة أو عذراء مشحونة بالنعمة. والكلمة اليونانية التي استخدمت والترجمة القبطية الدقيقة التي نقلتها كذا تعني أنها ملآنة، وملآنة حتى الترجمة البيروتية الحالية المتداولة التي قالوا فيها المنعم عليها هي ترجمة غير دقيقة، لا تطابق الأصل اليوناني ولا الترجمة القبطية الأصلية. هنا في الوثيقة هو جايب الكلمة القبطية، وزي ما قلنا ظاهر القبطي إنها ممتلئة نعمة، لكنه ما جابش الكلمة اليونانية اللي ظاهرها عندنا بتقول منعم عليها. فواضح ان في مشكلة. هم طبعا الارثوذكس بيدعوا ان اليوناني بيوافق القبطي، بيوافق اللاتيني، بيوافق السورياني، لكن حسب ما احنا قرينا وحللنا الكلام ده غير صحيح. مينا جاد جرجس بيقول عبارة المنعم عليها تحريف في نص الإنجيل، فعبارة الممتلئة نعمة هي الأدق تعبيرا، أما عبارة المنعم عليها والتي يقول بها البروتستانت فلا تميز العذراء في شيء عن بقية البشر الخطاة ولا يمنحها أي إكرام، كما تلك العبارة هي تحريف في نص الإنجيل، تحريف في نص الإنجيل. ودي سورة الوثيقة، والكلام ده من كتاب زهرة البخور مريم العذراء. مرجع آخر عبارة المنعم عليها فاسدة ومحرفة، والبروتستانت قصدوا إلى ذلك، هكذا يقول القس رزق الله ملطي. وقد ترجم البروتستانت عوضا عن الممتلئة نعمة المنعم عليها غلطا، لأن الكلمة اليونانية المستعملة عند القديس لوقا البشير هي كخيرتوميني، وهي تعني فقط ممتلئة نعمة. هو جاب الكلمة اليونانية، لكن احنا لما رجعنا المراجع اللي بتحلل الكلمة اليونانية لقيناها ان هي منعم عليها مش ممتلئة نعمة، وهي تعني فقط ممتلئة نعمة أو مصورة مثبتة في النعمة، ولم تعني شيء آخر أبدا. فمن هنا يظهر لنا أن المترجمين البروتستانت لم يعرفوا المعنى الحقيقي، وأكثر مما هو أرجح أنهم لما أفسدوا وحرفوا النص قد عملوا هكذا بالقصد لتصلح العبارة لمقاصدهم. هنا دي صورة الوثيقة، وهو كاتب الكلمة بالعربي، ومع الله أعلم هو يعرف يوناني كويس ولا لا، ورجع لأنهي مصادر ما نعرفش. الكلام ده من كتاب جواب الكنيسة الأرثوذكسية على الاعتراضات البروتستانتية، كتاب قديم. وهنا ده الصفحة الثانية، أفسدوا وحرفوا النص وعملوا ده بالقصد.
في اقتباسين تانيين، القس أثناسيوس سبع الليل قد لخص المشكلة ووضح تحريف البروتستانت وأسبابه، فقال في كلام طويل نختصره هنا أنه لا يخفى على أحد أن الكاثوليك وغير الكاثوليك يبجلون العذراء مريم البتول، أما البروتستانت فيقولون عنها أنها ماعون وفرغ، وعلى ذلك فلا بد أن نجد تحريفا ما في الترجمة البروتستانتية الجديدة فيما يخص فخر العذراء مريم وشرفها، أن لوقا البشير قال عن العذراء مريم في 1:28 فلما دخل إليها الملاك قال السلام عليك يا ممتلئة نعمة، غير أنه لم يجسر المترجم هذه المرة أن يحرف الكتاب تحريفا ظاهرا، فإنه عوضا للفظة ممتلئة نعمة الثقيلة على أذنه التي لا تقدر أن تسمع إكرام العذراء بيطرقع في الكلام، قد وضع لفظة أخرى أخف على قلبه من الأولى، لأنه أبدل هذه الآية بالآية الآتية السلام لك أيتها المنعم عليها، أنه لا يعثر عليك يا مشاط أن تعرف سبب هذا التحريف وما هو الغرض الذي يقصده به البروتستانت، أن جل مرغوبهم هو أن يبخسوا شرف العذراء مريم، وهذه هي فائدة التي يجنونها من تغييرهم لفظة يا ممتلئ نعمة بلفظة أيتها المنعم عليها. مساكين أيها البروتستانت الذين يلتجئون إلى التحريف والتغيير والحذف في الكتاب المقدس ليقاوموا عبادات الكنيسة الكاثوليكية. فهنا هو بيقول صراحة البروتستانت حرفوا. طبعا زي ما قلنا هو واضح ان في مشكلة، لان اليوناني بيقول منعم عليها، والترجمات التانية خصوصا الترجمات التقليدية الرسمية عند الأرثوذكس القبطي وعند الكاثوليك اللاتيني، الترجمات الرسمية دي عند الكنائس بتقول ممتلئة نعمة بحسب ما احنا شايفين. يقول الأب يوسف اليسوعي غير أنك قد رأيت في آخر الزمان مترجما بروتستانتيا طبع ترجمته في بيروت ونشرها في الأقطار السورية، فألغى منها لفظة ممتلئة إذ لم تكن وفاقا لإدراكه مريم ممتلئة نعمة بل منعما عليها فقط، وإذا ما اعترضته قال أن ترجمته وفق الأصل اليوناني. لو هو قال كده فعلا يبقى هو عنده حق. فحار الشرقيون واندهشوا وقالوا كيف جاء هذا الرجل بمثل هذا التحريف. يبقى الخلاصة بالنسبة لنا ان البروتستانت بشكل واضح ورسمي بيقولوا ان النص المفروض يترجم منعم عليها، والأرثوذكس والكاثوليك بشكل شبه رسمي وعليه إجماع بيقولوا إن النص المفروض يترجم ممتلئة نعمة. لكن زي ما شفنا المصادر اللي بتحلل النص اليوناني حتى الترجمة اليوناني عربي بين السطور بتاعة الكاثوليك بتقول إن النص اليوناني بيقول منعم عليها، لكن واضح ان الترجمات الاخرى اللي المفروض النص اليوناني مصدرها بتقول ممتلئة نعمة، زي الترجمة القبطي والترجمة السورياني والترجمة اللاتيني الفولجاتا. والظاهر ان هو ده منشأ الخلاف، وان الارثوذكس والكاثوليك اللي مش عارفين لغات كويس بيظنوا ان هذه الترجمات القبطية والسوريانية واللاتينية اكيد بيعكسوا النص اليوناني، يا اما انا اللي مش فاهم صح والمراجع اللي انا قريتها اللي بتحلل النص اليوناني فيها مشاكل. لكن هو ده اللي انا شايفه، النص اليوناني بيقول منعم عليها، اللاتيني والقبطي والسورياني بيقول ممتلئة نعمة، البروتستانت بيقولوا منعم عليها مع اليوناني، الأرثوذكس والكاثوليك بيقولوا ممتلئة نعمة زي القبطي واللاتيني والسورياني. البروتستانت بيتهموا الأرثوذكس والكاثوليك بالتحريف علشان يرفعوا من مكانة مريم عليها السلام، والأرثوذكس والكاثوليك بيتهموا البروتستانت بالتحريف إنهم بيحضوا من مكانة مريم عليه السلام. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو أنت شايف أن هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. وشاكر جدا لكل الناس اللي بتدعمنا على باتريون، ربنا يحفظهم ويبارك فيهم. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، ولا تنسوا الأخ أبو عمار الأثري من صالح دعائكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.